السلام عليكم. معكم خالد القادي من تراكر جي بي اس. في هذا الفيديو بغيت نقدم لكم هذا لو باك ديال الانتي فول ديال الغازوال. اذا كيف ما شرحت لكم في الفيديوهات السابقه، وهو شرحت لكم لو باك جيولوكاليزاسيون ولو باك ديال لا جيستيون د فلوت اللي هما لي زوبسيون ديالو هادو ديال لا جيستيون د فلوت. واليوم غنشرح لكم لو باك ديال انتي فول كاربيرون. هاد لو باك اونتي فول كاربيرون فيه لي زوبسيون ديال لا جيستيون د فلوت و لي زوبسيون ديال لا جيولوكاليزاسيون، اضافه لهاد لي زوبسيون ديال لونتي فول غازوال. وهاد لي زوبسيون اللي كيتزادوا في لونتي فول غازوال هما وهو لو سويفي ديال لا كونسوماسيون اون طون ريال ديال الكاربيرون، يعني كتشوف في التليفون ديالك شحال باقي عنده في الريزرفوار، و لالارم والنوتيفيكاسيون اللي كتوصلك ملي كيدير رومبليساج ديال المازوت في لا بومب في ستاسيون سيرفيس، والالارم والنوتيفيكاسيون اللي كيوصلوك في حاله الا وقع سرقه ديال الغازوال. وعاد كاين لوبسيون اخرى ديال كونترول ديال الشوفور، ديال البصمه والاسم ديالو الا كانت درتو هاد لاباري ديال الاغفيد ديال ليدونتيفيكاسيون ديال لي شوفور. اذا غادي نشرح لكم هاد لو باك اونتي فول غازوال في هاد الفيديو هذا. اذا اون فوا حنا كنعطيوكم لوغين والمود باس، اذا كتدخلوا البلاتفورم بي سي، كديروا اللوغين والمود باس. نعاود معكم اللوغين والمود باس. اذا كديروا اللوغين هكا، كديروا المود باس، كديروا هاد ريستي كونيكتي هاكم صا باش ما تحتاجوش، كتختاروا اللغه صافي، وكتكوشيو هاد ريستي كونيكتي باش ما يحتاجوش المود باس في المره الجايه ملي تبغيو تكونيكطاو. كديروا فاليدي كونيكسيون وكتدخلوا. دونك في هاد هنا كنشوفوا هاد مثلا هاد لو كاميون هذا. اذا اون فوا كناخذوا هاد لو كاميون اللي دايرين فيه حنا هذيك لاباراي ديال لونتي فول غازوال اللي كنديروها في الريزرفوار، كتبدا تعطينا هاد لي زانفورماسيون هادو. كتعطينا شحال كاينه في الريزرفوار بالضبط. مثلا دابا حاليا في هاد لو طون هذا الريزرفوار فيه 825 لتر، وها هو لو موتور اون، والحراره ديال الموتور 74 دوغري، والباتري مشارجي ب 91%. اذا هادو لي زوبسيون. بالنسبه كيف ما قلنا بهاد هاد لونتي فول غازوال كيعطينا دي نوتيفيكاسيون بجوج الحوايج. اول حاجه الا وقعت سرقه ديال الغازوال كتوصلنا نوتيفيكاسيون هنايا، ايفينمون نوتيفيكاسيون الارم كيوصل في التليفون ديالك كيبقى مسجل. وإلا مثلا مشى لو كاميون ستاسيون سيرفيس وعبأ المازوت دار ان رومبليساج دو غازوال، كتوصلنا عاوتاني نوتيفيكاسيون هنايا اللي كتكون فيها لومبلاسمون ديال الغازوال، وفيها الكونتيتي اللي دارت والوقت معاش. اذا واحد الشفافيه اللي ما كتخليش انه مثلا هذاك الشيفور باش يقدر يزور البونات، مثلا انه يدير 100 يترو ويجيب البون دير فيه 150 يترو ولا 125 يترو. اذا هاد نوتيفيكاسيون كتعطيك داك الكونتيتي ريال اللي دار في سميتو في ستاسيون سيرفيس. هذا من ناحيه. ومن ناحيه اخرى الا وقعت شفره ديال الغازوال عبر يعني المصان كيف ما كيديروا لي شوفور، كيجيو كيمصوا المازوت من الريزرفوار وكيخويوه في البوديزات، كتعطيك عاوتاني نوتيفيكاسيون والارم في التليفون ديالك بانه وقعت ان فول دو كاربيرون فيه الكونتيتي وفيه لومبلاسمون فين تشفر والوقت معاش. ولي ديتاي ديال هاد لي زانفورماسيون هادو كنلقاوهم هنايا في لي رابور. اذا كنجيو لي رابور هنا، هاد لي رابور. دونك هنايا في لي رابور في كنلقاو لي رابور ديال الغازوال اللي فيهم لو كونترول ديال الغازوال. فيهم اول حاجه رابور ديال ايدونتيفيكاسيون شوفور. ايدونتيفيكاسيون شوفور الا كانت هاد لوبسيون خدامه كتعطينا الكاميون في واحد الوقت فلاني شكون السيد اللي كان الشيفور اللي كان كيصوبو. كاين
رابور اخر اللي فيه الجرافيك، واحد الجرافيك ديال الكونسوماسيون ديال الكاربيرون. وكاين لو رابور ديال الغومبليساج ديال الكاربيرون، يعني في مي ديال الغومبليساج ديال الكاربيرون كتبقى عندنا مسجله في لو رابور. وكاين رابور ديال لو فول كاربيرون، فيما كيتشفر الكاربيرون كنلقاو هذا مسجله هنايا في لو فول كاربيرون. وكاين رابور ديال الغازوال تا هو فيه طوبلو دو طومبيراتور اللي كيعطينا واحد جرافيك ديال لي طومبيراتور ديال الكاميون. اذا هاد لي رابور ديال الغازوال هادو حنا غنمشيو معاهم واحد بواحد وغنشرح لكم كيفاش تخدموا بهم. اذا غنبداو بالرابور ديال الكونسوماسيون كاربيرون جرافيك. اذا كنختاروا هاد الرابور، كنديروا الفيكول، كناخذ مثلا هذا اللي عندنا فيه الكاربيرون، كنجيو كنختاروا لا دات دو ديبي. ناخذ مثلا من هاد لو 15، ناخذ مثلا مع الصباح، ناخذ الوقت من ناخذ لو طون ديالو مثلا نهار 15 حتى نهار 16 مع مثلا نحاول على 24 ساعة، وغنديرو غوشيرش. اذا هنا كيعطيني هاد لو غرافيك هذا، لاحظوا معايا مثلا كيعطيني هاد لو غرافيك. هاد الزرق هو الكاربيرون اللي عندنا في الريزرفوار، وهنايا كيعطيني ان روبير اللي فيه الكونتيتي ديال الغازوال. هذا ستان غرون كاميون اللي كيهز 1500 لتر تقريبا، فيه جوج ديال البوطات، وحده على اليمين وحده على اليسار، ولي دو جوجهم كيهزوا تقريبا 1500 لتر. دونك هنايا كيعطينا الكونتيتي ديال الكاربيرون باغ لتر. هنايا هاد لو روبير ديال لو طون، وهاد لو روبير هنايا ديال الفيتاس اللي هي هنا. اذا هنايا في هاد الوقت هادي هنايا ان رومبليساج. هنا هاد اللي بالزرق كاربيرون، هذا الفيتاس، هذا الرومبليساج، وهذا لو فول لو بيرت بلورونج، والخضر هو الرومبليساج. اذا لاحظتوا معايا مثلا هنايا في هاد لو طون مع 8 الصباح مع 28 دقيقه ها هي دار ان رومبليساج ديال الكاربيرون، دار 1260 لتر. اذا كان خاوي وعمر 1260 لتر. اذا كتعطينا هنايا كتطلع عندي هنا مثلا هذا ستان فول دو كاربيرون مثلا. اذا هذا كيماركي لي ان فول دو كاربيرون، ولكن هو شوفوا هذه هنا رومبليساج وهنا سميتو. اذا هنايا كان الكاميو كيتحرك، يعني شي حاجه بحال هكا. غنجيو هنايا وغنشوفوا هاد سوسبي 75 كونتيتي كثيره. اذا غادي نكبر وغنشوف. لاحظوا معايا مثلا هنايا دابا ما كايناش السرعه، هنا الكاميون ما كيتحركش، وعندي هنايا نقصات 75 لتر مع 10 و 40 دقيقه ها هي. اذا هذه سرقه. علاش سرقه؟ اولا لانه الكاميو كان واقف كيتحركش، الفيتاس زيرو، وهنا نقصات 75 لتر. اذا هذا ستان فول دو كاربيرون، هذا فول دو كاربيرون. اذا كيف ما وريتكم مثلا هنايا هذا ستان فول وهذا رومبليساج دار 1260 لتر، وهنايا شفرات 75. بالنسبه لهاد 30 هذا كتوقع شي حاجه مثلا لي بتيت كونتيتي كيكون كيتحرك لو كاميون هكا وكترجع، بحال مثلا هنا طلعات 30 وهبطات 30، يعني راه غير الكاميون تحرك. هذا هي 30 مشات و30 30 شفرات 30 رجعات. اذا هذه ماشي سرقه. علاش؟ مع المده كتبدا تفهم ملي كيعطيك هاد الارقام، كتفهم حتى الظروف فين وقعت هاد السرقه ولا هاد الرومبليساج. دابا مثلا هذه زادت نقصات لانه هذاك الغازوال الماء، هذاك الغازوال ستان ليكيد وكيتحرك في البوطه، اللي كيتحرك هكا كيعطينا. اذا هذه 30 زاد و 30 نقصات، اذا ما وقعش فول هنايا، واخا انا مديكلاري هي فول. هذه ملي كنكبر هنايا وكنشوف كنلقى فعلا هنا نقصات 75% لانه ما رجعاتش، وهنا الكاميو كان واقف. اذا غنمشيو لو رابور الاخر مثلا ديال غازوال ديال رومبليساج كاربيرون. غنشوفوا الفيكول هذه 130 راه 145. غناخذوا لو طون مثلا نديرو مثلا ناخذوا نهار 16 نديرو مع مثلا
30 مثلا نديرو حتى ناخدو حتى 19 حتى 19 وغنديرو ريشيرشي ديال غومبليساج. اذا هنايا هذاك التعبئه ديال المازوت كيعطيني هنايا مثلا في هاد لا دات هادي نهار 16/10 عبأ كان ما فيه والو وعبأ 1200 يترو نيفو، عبأ 1200 يترو، اذا ولات فيه 1200 يترو. نهار 17 عبأ 60 يترو، نهار عاوتاني نهار 17 عبأ 1125 يترو، وكتعطيني كاع الغومبليساج ديال المازوت هنا وكتعطيني لو طوطال. اذا في هذه المده هذه من نهار 16 حتى 19 عبأ 6840 هنايا التعبئه ديال المازوت. كيعطيني ان رابور اللي كان، وهاد لي رابور يمكن ليا نكسبورتيهم هكا فورما اكسل هكا، وكنبدا نشوفهم انا في اكسل كومسا بحال هكا دي رابور اكسل، وكان اكسبلواتيهم وكان اكستري لي دوني ديالهم باش كندير واحد سميتو واحد ان طابلو بور. نجيو مثلا هنايا لو رابور ديال فول كاربيرون. فول كاربيرون نشوفو مثلا نشوفو شي دات هنايا، ناخدو مثلا لو 7 10 مع 15 حتى مثلا الغد حتى لو 8 مع 15. اذا غنديرو ريشيرش. اذا هنايا كيعطيني لي زوبيراسيون ديال الشفره. اذا في هاد الفيكول هادي نهار 7/10 نهار 7/10/2019 كانت الريزرفوار كانت فيه 810 يترو وتشفرات منه 90 يترو، اذا بقات فيه 720 يترو. فينا بلاصه في هاد البلاصه في الداخله روت ناسيونال 1 سيركل دو جريفيه بروفانس بوش دور، اذا وقعت شفره ديال 90 يترو. عاوتاني هنا كاين باغت ديال 45 يترو كيعطيني نيفو افون شحال كانت فيه وشحال بقات فيه، وتشفرات 45 يترو نهار 8 شهر 10 مع الوحده و8 دقائق فهذه بروفانس ديال العيون. هنا نهار 8 عاوتاني 10 مع 9 الليل مع 9 شفرات منه 30 يترو مع 9 الصباح شفرات 30 يترو في العيون بروفانس العيون. وهنا التوتال لاحظتوا معايا 165 يترو ديال الشفره اللي ديال الغازوال ديال لو فول كاربيرون. نمشيو لو رابور الاخر. وكيف ما قلت لكم راه يمكن لكم ديما هاد لي رابور اكسبورتيهم هكا فورما اكسل، وكتبدا كتاخذوهم دي دوني بحال هكا، كتبدا كتاكستريهم بلي دوني ديالكم من اكسل ولا بي دي اف. نشوف مثلا لو رابور الاخر مثلا ديال لو رابور كيلومتريك. لو رابور كيلومتريك اللي هو كيعطينا لو كاميون شحال كل نهار ضرب. نختاروا مثلا من 1 في شهر 10 حتى 10 في شهر 10. غنديرو ريشيرش. شوفوا كونيكسيون شويه ضعيفه. اذا هاد لو رابور كيلومتريك كيعطينا لو كاميون كل نهار في 24 ساعه شحال ديال الكونسوماسيون ديال الغازوال اللي خدا اللي كونسوما وشحال ديال الوقت وهو خدام. اذا نتبعوا مثلا نهار 1/10 ديستونس اللي ضرب 172 كيلومتر فاصلة 3، ولا ديوري دو كوندويت شحال ديال الوقت وهو ديال السوقان 10 سوايع و 43 دقيقه، ولا ديوري داغي 13 ساعه. بطبيعه الحال هذا كيقسم 24 ساعه يعني نهار 24 ساعه فيها 10 سوايع و 43 دقيقه ديال السوقان ديال لا كوندويت و13 ساعه و 16 دقيقه ديال لو طون داغي. لا فيتاس موين هي 64 كيلومتر في الساعه، واعلى سرعه وصل لها ماكسيمال هي 90 كيلومتر في الساعه. لا ديوري دو طون مور دو موتور يعني شحال ديال الوقت وهو واقف، شحال ديال الوقت وهو واقف ولكن الموتور خدام 5 سوايع. اذا لو طون مور ديال الموتور كيكون له كاميون واقف ولكن الموتور كيبقى خدام.
حتى هو كيكونسومي الغازوال، كيعطيك لو طون شحال هاد، كيحسب هذاك لو طون هذاك الكوميل ديالو. اذا هنا الكونسوماسيون ديال الكاربيرون باغ كابتور، اذا هنا 180 لتر اللي كونسوما. نهار 2 شهر 10 ضرب 248 كيلومتر، 10 السوايع ديال السوقان 40 دقيقة، 13 ساعة، 109 كيلومترات أعلى سرعة، لو طونور. إذا هنايا ما حسبتش لأنه كان واحد يكون شي مشكل في الريزو ولا شي حاجة غادي في شي بلاصة ما فيهاش الريزو، ما دازتش لو ميساج ولكن دازت الغد. إذا نهار 3 هو ضرب 654 كيلومتر، 18 ساعة ديال لا كوندويت، 103. إذا كونسوما 1620. هنا 1620. هنايا نهار 4 في شهر 10 واحد القضيه بالنسبه بحال مثلا كافيشي زيرو، لانه الكاميون الا كان غادي في شي بلاصه ما فيهاش الريزو، مثلا هذا كيمشي للصحراء ما فيهاش الريزو، كيبقاو لي ميساج مسجلين في لاباري حتى كيوصل للبلاصه اللي فيها كونيكسيون، عاد كيعطينا عاد كيطلع هذوك لي ميساج. اذا هاد لي ميساج مثلا ديال هاد النهار، نهار 3 غيدوزو مع ديال نهار 2 غيدوزو مع ديال 3. هذاك الشيء اش عطانا هنا كونتيتي طالعه، لانه هذوك لي ميساج ديال الكونسوماسيون يلاه وصلوا هذا النهار هذا، يلاه وصل لهذيك البلاصه اللي فيها الريزو هنايا. وهذا كونسوماسيون باغ استيماسيون. استيماسيون هذا حساب، هي الحساب ديال بار كالكولاتور يعني كيكونسوم. اذا هنا 1600. غنجيو هنايا 4 في شهر 10. اذا ما تحركش بزاف. هنا نهار 5 في شهر 10 ضرب 4.9. اذا هنايا غيكون خرج من الحدود. نجيو هنا مثلا نهار 7/10. نهار 7/10 ها هو كونسوما مثلا هنايا كونسوما. إذا غادي نجيو هنايا نهار 7/10 ناخدو واحد المدة مثلا غير من 6 نهار. هاد النهار هذا ها هو نهار 7. نهار لو 7 ضرب 349 7 السوايع ديال السوقان كونسوما 195 لترو. الغد نهار 8/10 ضرب قطع 768 كيلومتر سميتو كونسوما 255 لترو. وكيبدا يعطيني بحال هكا. والملاحظه اللي بغيت ناكد عليها دابا بالنسبه لي كاميون اللي كيخرجوا للمناطق مثلا الصحراء ولا كيمشيو لموريتانيا ولا سميتو، راه اون فوا كيخرجوا من بلاصه الريزو يعني لاباراي لا باليز ما كتبقاش تصيفط لي ميساج، وكيبقاو هذوك لي ميساج كيبقاو كيتسجلوا في لو سيرفر حتى كيوصل سميتو البلاصه اللي فيها الكونيكسيون. عاد كيوصلوا هذوك الميساج وهذيك الساعه كيافيشي لينا لي كونتيتي اللي تكونسومون في هذيك الوقيته اللي كان ما عندوش الريزو. اما الوقيته اللي كيكون عنده الريزو بحال مثلا نهار 7 نهار 8 نهار 9 او كان الريزو غادي مزيان يعني كيكون لو كونسوماسيون غادي في لي نورم ديالو. هنايا بالنسبه لي رابور، اذا كيف ما لاحظتوا هاد لي رابور ديال الغازوال كيبينوا لنا جوج ديال الحوايج مهمين. اول حاجه الى شيفور عمر الغازوال في لابومب كتعطينا بالضبط شحال عمر، ما نحتاجش انا نشوف البون ولا خا يكون البون مزور ما كنتيقوش. والمساله الثانيه الى وقع لو فول ديال الكاربيرون او نيفو ديال الريزرفوار كتعطينا نوتيفيكاسيون وكنخرج نجي نوتيفيكاسيون في التليفون وكنجي لو رابور ديال الفول ديال الكاربيرون وكنلقاها مسجله عندي هنا.